أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بعد 23 دار ففي سيدنا المسيح عليه السلام البيعة ووضع أساس الإسلامية رسميا. تحتفل يوم المسيح وبهذه البرامج أيضا تصدر الخطة دعوة سيد الموعود والسلام والهدف صحيح 3 أيام لكن ألا إلى الجمعة، لذا أريد أن أعرض اليوم مقتبسات الموضوع من كلام حضرته عليه السلام بنصها. قد لا تعقد بهذه المناسبة العام في هذه المناطق بسبب التفشي في هذه. سوف تبث المختلفة بهذه على القناة إضافة لصحبتي، ويجب أن يكون أحمدي مع أولاده. كان المسيح الموعود السلام قد بعث من النبي صلى الله عليه وسلم لمواصلة نشر دينه العالم كله. قد قال عن يسوع إن على النبي صلى الله عليه وسلم فقد الله هذه من أجله وعليه وسلم وبفضله وبركاته ظهروا هذه الآيات. إن يقول بكل هو اعتقاد أنه لا يمكن أحد أن ينال روحانيا أو فضيلة إلا بإتقائه اتقاء به صلى الله عليه وسلم. بسبب الروحاني الذي عليه السلام من النبي صلى الله عليه وسلم قد أراد الله تعالى إصلاح العالم وإقامة الإسلام في العالم الجديد. قد قال السلام عن العربية وأرضي ربي للخلق، ثم السلام بعثته أعلن ميراث تكرارا ولا يسع امتناع عن إني قد أرسل الوقت المناسب لإصلاح الخلق لأقيم الدين قلوب مجتمعين. لقد أرسلت كما كليم الله إلهي
مات روحه في السماء بعد سنوات شديدة في حكم هيرودس. ثم قال عليه السلام معلنا المسيح الموعود تنبيه النبي صلى الله عليه وسلم قد ظهر به. يا أيها الذين آمنوا بالله ألا تتبعوا لرأيكم ولا تتبعوا. قد كان ضرورا أن أقدم أمورا أخطأ فهمها، فلو على جادة مسبقا لما كانت لمجرد. قلت مرارا إني صفة ابن لإصلاح الأمة، وجئتك المسيح ابن لإصلاح الأمة، وإن له إني قد كل مهمة نفسه ومن نفسه لكل فبيه عليه السلام. لقد المسيح بعد اليهود من كثير والأفكار لها، منها أن يأملون على إيليا ثانية كما يأمل اليوم عودة ابن مريم صلى الله. المسيح ابن مريم لن ينزل إيليا من السماء، بل يحيى زكريا هو فليؤمن، وقد أزال خطأ من سمي على يهود ملحد حرفا عن الإسلام، لكنه مع أمر عن وجه نفسه مثيله قد لقب مثل المسيح بالملحد. ليست هذه من أسمى أخبر المسيح على من كل دين وليس فقط عن أهميته في موضع وفي الأخير أن نوضح أن الله تعالى في هذا الزمن لا يهدي إصلاح المسلمين، يقصد به الأمم الثلاث الدين والمسيحيين. وأرسلني الله مسيحا موعظا المسلمين كذلك أي للهند، وأعلن عاما ترى جئت بصفة ابن مريم بإزالة التي ملئت بالأرض، كذلك بصفة كرشنا أيضا الذي كان من الأنبياء في الهندوسية. يمكن القول هو من الروحانية. كلام ليس في أفكاري تخمينا منه، هذا ما كشف لي الله السماوات والأرض وليس واحدة بل أخبارا فرشنا للهند والمسعود للمسلمين المسيحيين. الجهلاء من الناس سيقولون فورا إثنهم هذا الكلام مقابل الكفر بإطلاق مكافر، ولكن وحي من الله دعني أصرح به. واليوم الأول الذي أطرح هذا الأمر أمر غفير لأن يأتون من تعالى يخافون دائم. هذا نظرته في سيسي الكود التي ألقاها غفير للبشر والهندوس. ثم سيدنا المسيح عليه الصلاة والسلام من أهميته أن عدم استجابة لأوامر تعالى إلى معصيته
يأتي بسيط من الحكومة فيمتثل لهذا يعد مجرم قب. إذا كان حال الحكام أكبر عصى المرء حكم الحاكم واستخف ولم يقل إن الله غير وقال بحسب الحال عند الضرورة القرن شخص ليدرس إلى الهداية أراد عن حق تعالى كل كبير. قال عليه إن عقل الإنسان لا يحكمة الله ما الإنسان حتى يدعي أنه أعلم من الله. إن حكمة الله بديهية وأجل وقت. هناك زمن حد فيه شخص عن الإسلام صارت ضجة حديث الإسلام أقدام ضجة ارتد عنه في شخص لقد على دين ومطهر الإسلام كثيرة إذ تنشر الكتب الآلاف مليئة بالشيء صلى الله عليه وسلم وتنشر المكتوب بالملايين جمع في واحد ينشر ضد جبلا كبيرا. حالة المسلم تؤمن لا حياة بل كلهم. بقي الله واجمة فماذا يمكن إليه الحياة. قالت الله تكفى من 1000 سنة قولته على كلمة النصارى منذ 1000 عام عيسى إله وظل يزدهر بالسلام ينصرون الكبرى المسيحيين هي أن المسيحيون ميت. لا الأسقف في لاهور هذا الأمر في حاشد يستطيع يرد عليه فقال عتنا السيد محمد صادق الذي كان موجودا من القرآن والتاريخ وغيره أن عيسى عليه السيد الأكرم لأن الكرامات والمستفيضين صلى الله عليه وسلم موجودين دائما. الأسقف قال عليه السلام ذات مرة نشرت للمسلمين إعلانا أن اختلافهم ليس بل هو بسيط وهو بأن المسيح ولا إلى السماء. ماذا يضر ذلك؟ فتضايق كثيرا قالوا قبلنا أن عيسى لم يصعد إلى في العالم. قال عليه اعلموا أن الله عليم حكيم اختار أسلوبه إلى هلاك. لماذا يسلمون على عيسى أفضل المسيح؟ إذا كنتم تقسمونني فلا تتجاوزوا على الأرض ولا تركوا ما يضر بالله تعالى. اختاروا أسلوبا تستطيعون تكسروا الصليب بدون هذا الأسلوب. ثم قال موعود عليه المناسبة الأمة التي الله من أجلها فهي أن أقدر الحاصل بين الله وسي بينه المحبة ثانية وحروب الدين ظهار الحق من دعائم حقائق الدين التي اختفت من أعين الناس نموذجا للحياة التي صفونة ظلمات كشف بالقال فقط تلك الربانية التي تسري في الآن
تجلى في إقبال الله تعالى ونتيجة والدعاء. كل ذلك أن أغرس من جديد غراسا للتوحيد الذي قد الآن خلص النقل سامع الخلقية شوائب الشيء، لكن لن يحدث ذلك بقوة بل الله ورب السماوات. فمن الله تعالى قد رباني بوحيه وأوحى بي حماسا لأن أقوم بهذه الإصلاح. ومن ثانية أعد قلوب لتكون مؤمنا لقبول، وأن هناك عظيما الدنيا أن بعثني بأمر منه. هذا كان من محور بين حضرة الإسلام وتعالى لإطلاعه حماية عباده يرسل هو المصلحين له الأخيار، فقال إن العالمين هي كما بلغت الصعوبة في انتهاها توجهت الرهية إليها، كلما أوشك على الهلاك حدوث المجال الجديدة ساك المطر نزل المطر، أوشك مئات من الناس على نتيجة أحد طريقة ما هي الجو أو اكتشف ما يقع قبضة ظالم يقتل مغيث المطاف. كذلك حين يضل لله تعالى ويترك التوحيد والصدق يهب الله واحدا من عباده كاملة يشرفه بكلمه وإلهامه ويبعثه ليصلح العباد. حقيقة هذا هي أن الرب القيوم الكريم وعليه يعتمد العالم وحده يحرم الخلق من صفاته يعطلها وكل صفاته في مناسب. ثم قال الموعود في موضع مبارك وكون قلبه حال إظهار الله وعليه أن الله هو على الأرض الذين يؤمنون قضية بينهم مطلوب وهو بما في صدره من كان يأوى المباهية فقط ومن كان قلبه حب لوجه عليه السلام. اعلموا يقين أن الروح لا تصعد ما لم يكن طاهرا، وعندما طهارة والنفس في القلب تتولد قوة وقدرة ثقة للتقوى هيأ له من كل تقدم إلى النبي صلى الله عليه وسلم وحيدا وفي حالة الحيلة دعا قائلا يا الناس إن رسول الله إليه جميعا ما هو أن يتصرف إذن جاح هذا لعديم الحيلة إضافة من المصائب واجه شذ منها. ثم قال الموعود السلام وهو ينصح كما عمت إن السنة الأخيرة عليك تهتم بإيمان ما أن تعد ذي الجلال من المتميز
واستكباركم عليكم. انظروا كيف أن الله قد عليكم كنتم بحاجة إلى نظره، فاسعوا لكي تكونوا لسعادة. لقد نظر من السماء النشر كتب له يداس الأقدام أن الرسول أفضل الرسل يسب من الأشرار الكذابين والمؤمنين. كلامه الذي القرآن الكريم يذكر بكلمة مسيئة ويقال أنهم البشر، فجاء الله وعده في قوله نحن نزلنا وإنا حافظون. يوم تحقق ذلك العهد لقد أعطى الله لك كلمات قوية وأهداف متنوعة. أن جماعة الله هل رأتكم من قبل الله اليقينية ترونها الآن؟ لقد الله من الأمم الأخرى صارعين ألا إن آثم كانت مصارعة. ابحثوا أين آثم إنه تحت اليوم قد أمهل قلائل الشرط الوحي طبقا للشرط أخذ. الصراحة الثانية الإخرام. أنا وانظر كيف غالبا في صراحة أيضا. قد رأيت عيونكم كيف أن هلاكه تحقق تماما مذكورة الإلهامية حلت آية ظهرية عردة لأسف شديدة من قبل الله تظهر هذا الجلال بين أيديكم وأمامكم، فيا ذر المسلمين إلى أفعال. والمصارعة الثالثة هي أديان المسلمين جلسة سو. انظروا الله تعالى جعل الإسلام غالبا في تلك المصارعة أيضا، وأراكم وعبده أن صلاته تكون غالبة، ثم جعلها غالبة الحضور في حيرة كثير هذه المباركة. هذا فعل الله أم فعل هذا المؤتمر تحدثوا عن موعود عالم الذي قرئ كتابه فلسفة الإسلام. كان الله قد أخبر عن نجاح سلفا، وكان الكلام الإعلان إن الأغيار قد اعتقد الملأ أن هذه المؤتمر كانت غيبة يقين. ثم يقول الموعود عليه السلام والمؤتمر الرابعة هي الدكتور دي، والتي تتبعها الأمم الثانية الهندوس المسيحيون يريدونني على صحة التهمة القتل ضدي، وكان على قبل الأول أن هؤلاء سيفشلون. وقد أخبرت 200 شخص الوحي سلف، وكان في النهاية. والمصارعة هي ميرزا أحمد هوشياربوري الذي كان أقارب يصل الإسلام، وكان بعض الشديدين منه يقولون القرآن الكريم تكذيبا ويطلبون مني على صدق بإطلاق ضد الإسلام والإعلانات.
فأعطاه الله آية بأن أحمد بيك سيموت خلال سنوات بعد مشاهدة من المصائب. هذا ما حدث، فمات ميعاد ذلك لكي أن لكل حقوق. حذر العالم يحارب المباني، فما دام الله قد أعطاه فلا يده ويؤتي أيضا. عليه السلام لقد الله تعالى لآية قوية جاء نذير الدنيا فلا الله تعالى يظهر صدقه قوية. الجماعة الأحمدية انتشرت في 200 دولة العالم. اليوم يعلن أن الله تعالى راح يظهر عليه السلام في العالم. ندعو الله أن للمساهمة نشر مهمة السلام في العالم وإيمانا للقيام بذاتنا. عليكم الآن التعليقات التي قامت الدنيا حول التفشي في العالم في هذه الأيام. فقد كتب جونستون في الديلي تيليجراف 8 مارس 2020 لقد في تقارير ما يماثله واقع هذه الأيام حالا كبيرة مشاهدة فيلم صنع في 2011 واسمه تاجيون، وقد الفيلم تدعو انتشار فيروس الدم وبذل الطب ومسؤول الوحدات الطبية في هذا المرض واحتوائه المضنية وانهيار المجتمع، وفي الأخير التعرف على الله. ثم لعلنا في الأفلام بدمار راجعة الإقرار والتقدم اللذين بهما مدة طويلة، ولعل منا أظن أنه سيظلان من غير أنها قد انحسن على خلال سنين فقط. ثم يقول لقد باءنا كلها فشل، وإن عن المستقبل غير يقين. لم يكن لخطر الحرب النووية خلال فترة باردة بشتى الأزمات السياسية الحالية هذا التأثير العالمي هو تأثير. ثم بالعالمية كان دون المسجد دور السينما والمطاعم والحانات، وكان أشياء متوفرة للناس تلك الأيام، ولكنها سيئة لنا. ثم يقول معظم قد وترعرع الحرب العالمية، وقد دائما البوحة والسكينة التي لم تتعرف الأجيال السابقة ولم يعيشوا مثلها حتى يفكروا ويتألل قائلا نتمنى أن تتقدم لنجدتي باكتشاف أو علاج لمقاومة الفيروس. لعل هذا على صعيد الوقت، وقد بدأت تجارب على من في مدينة أمريكية سياتل، ولكن السيء أنا قد إذا كان مفيدا عدة أشهر الناس على كله هذه الظروف مستندين قداتهم، أي جاءت في التاريخ ظروف كالسائدة ملحدون معتقداتهم ومروا
وجهوا إلى الله ليعتذر جرى لهم لأحبائهم ويعيروا أهمية. يقول المعلم الملحدين يتبنون مثل هذه النظريات ثمانية أنفسهم هذه التي يتبنون تحدث المبدأ التنوير، إذ يحسبون من شأن المسؤولية حسن عمل دائما ولا حاجة به مع قدر تعالى أو غضب. وكم مرة الناس يقول أن الأمور تعود إلى طبيعتها، أن العلماء يعرفون حلا أن أكاد ارتفاع درجة الكرة الوبائية، وسنعرف قريب هذا الأمل به أم لا. ما يقول وإن لم يكن كذلك قد أعود إلى لأنني ما زلت عن الدين واحد البادي أنه إن لم يقوله العلماء فإن من التفكير هل يجب إلى الكنيسة أي إلى الدين أم لا. لقد رأى هذا العالم على التوجه إلى الإله الحق هو إله الإسلام فقط الذي أعلم الذين يريدون يهديهم سبلا، أن الذي يخطو واحدة يخطو إليه خطوات ويمسك بهم ويهم في ظل الظروف التي نحن بحاجة أن نصلح دعوتنا المؤثرة ونعرف الإسلام ذي قبل. على كل أحمد أن يخبر أن أنتم تريدون الإله الذي يحكم، أنتم تودون عاقبة سنة خالقكم، لأن العاقبة هي الحياة الأخرى ولا به أحدا، وأدوا حقوقكم. علينا جميعا أن نسعى للعمل بها وفعل الجميع لذلك. قد بدأ الماديون يقولون أن الآفات تكون في ازدياد كما قبل أيضا أنه من جدا أن الله تعالى لتولنا أخبر العالم العاقبة هي الحياة الأخرى، ولهذا لا بد من الرجوع إلى الله تعالى. هناك خطر قام بهذا الشيء، وقد قاله في The Time بتاريخ 6 من هذا العام، فقال أن بهذا الفيروس هناك إمكانية كبيرة لحدوث الجينية، هناك إمكانية انتشار فيروسنا الجديد في العالم في غضون الأعوام القادمة. قال أيضا لعل مرض الآن سيتم بعد 3 من الآن. وكان بروغ أيضا مقال فيه أنه يمكن العلماء كورونا، ولكن البشرية ضد الوبائية لا. الجراثيم العصر المتطور في حرب بشرية فتحرز وتقدم أخرى. وقامة صحة إنه منذ 1900 إلى الآن قد اكتشاف عن من 500 جديد. أمراض الوباء في القرن ال20 تنتشر بسرعة إلى أماكن أكثر مما سبق.
الأوبئة التي تحدد بعض المناطق الآن تسير بسرعة على المستوى. بأية حال هناك تفاصيل لهذه الأمور ولكن تنبه هنا، ولكن كما ينبغي أن نوثق بالله تعالى من ذي قبل تكون عاقبة هي الحسنى. وفقنا الله ذلك. أعطيت كلمات كورونا هذا، وأذكركم أيضا لأن أذكر الآن بسرعة ثقة في العالم يظهر أثره كثيرا جدا، والآن الحكومة إذا بعض الخطوات وبعض الإشارات الصارمة عندما تنتهي الأمراض الوبائية فبإمكان أن تصيب على الجميع بالحيطة التزام تعليمات الحكومة، وهناك حماسة الحيطة بشدة خصوصا المقدمين في أو من لديهم أمراض من مناعتهم، وعلى المسنين في السن أن يقللوا من البيت. أعلنته الحكومة كانت صحيحة جدا، وإلا ألزموا بيوتهم، وعليهم يحتاطوا بهم إلى الجدن في منطقتهم. وهو يظهر من حضور هنا أن معظم يصلون الجمعة في مناطقهم إذا فرضت الحظر على الجمعة على السيارة عموما سنبنى المسجد يأتينا بالفعل نذهب، ثم يقول في هذا ينبغي الاهتمام الكافية برفع مستوى للجسم، وبالتالي ينبغي على الكبار والأطفال معا يأخذ قسط الكافية النوم الكامل، حيث يجب أن ينام إلى 7 الأطفال أن يناموا 8 ساعات بدلا يقضوا ليالي أمام التلفاز أو يسيرين إلى 12 ليلا، مما يؤدي إلى صعوبة الاستيقاظ الفجر، ثم بعد ساعات يستيقظون صباحا ويستعجلون إلى العمل، حيث يواجهون العمل يسودهم طول الكسل الذي عن التعب، وهو هم عرضة لمثل أمراض الوباء وغيرهم. فيجب التنبيه هذا الأمر والخلود من النوم مبكرا، كما يعود الأطفال على النوم مبكرا والذي بعد حوالي 9 ساعات. إضافة ينبغي امتناع الوجبات من السوق لأنها تؤدي إلى انتشار الأمراض كما البطاطا الحمراء التي يعطيها الأولاد، فإنها على مواد ضارة بالصحة، وإنها تعرف جسم الإنسان رويدا ينبغي له من تناول نهائيا. ثم الأطباء ينبغي شرب الماء في الأيام بعد أخرى، فمن تناول أو جرعتين ساعة 3-4 ذريعة للوقاية من المرض. ينبغي الحفاظ بإضافة اليد والقامة على غسل بانتظام إلا المواد المضرة. كما قلت إذا يتوضؤون يوميا يجدون تنظيف الأيدي بشكل جيد،
أن يفعلوا بكل اهتمام. أما إلى العصر فلقد أن أعطى في المسجد جالسا في البيت عليه تغطية باستخدام وبعض الأطفال باستخدام أعلى لتغطية في عند العصر، وذلك حتى لا يتطرق هنا وهنا. بأي حال إن النظام قوية جدا وينبغي الإعتراف بها. إن الحربة هي الدعاء، ويجب أن ينقذ الله تعالى جميعا من شر الوباء. لكم أن تتوجهوا دعائي بالخاص الأحمديين يصيبوا بهذا لسبب الأطباء في يصابون بهذا أو يصابون بأمر آخر. ينبغي أن الجميع لأنه يهاجم هذا أكثر عند ضغط مرض كان، فأن ينقذ الله تعالى بشكل عام. يجب أن الجميع يحفظ الله تعالى كله هذا الوباء ويشفي المرضى شفاء كاملا. أن يشفي الله جميع الأحمد وإلى جانب قوة في اليقين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.